أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أصدقائي صديقاتي إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي يكون ابليكاسيون ديال آخر فيديو اللي كان هو لو فيلون. في هاد الابليكاسيون هذا غادي نديرو لو فيلون انيسيال و لو فيلون فينال ان شاء الله. كما كتشوفوا l'application عندنا en 1 2012 les éléments du bilan de l'entreprise AMP sont les suivants. ملي كتكون عندنا 1 يعني الاول ديال لا بيريود ولا الاول ديال ليكزيرسيس كيتسمى bilan initial او لا لو bilan de début d'exercice. les éléments اللي عندنا هما عندنا construction 500,000، موبيلي بيرو 120,000، matériel transport 80 إلى آخره. les éléments travail à faire présente le bilan de l'entreprise AMP au 1er janvier 2012. هذا هو الابليكاسيون، يمكن لكم توقفوا الفيديو وتخدموا ومن بعد نشوفوا الحل. اذا كما كتشوفوا دابا غادي نبداو لا سوليسيون ديال لابليكاسيون. كما شرحنا في الفيديو السابق انه لو بيلون فيه دو كولون كبار، لاكتيف او الباسيف. ممكن انه نزيدو هنا واحد لا كولون كبيره نكتبو فيها اكتيف ونكتبو هنا اليمون هنا مونطون، ولا كتكتب ديريكت اكتيف او لو مونطون باسيف او المونطون حسب المعطيات اللي عندنا في لابليكاسيون. عندنا لا كونستركسيون. لا كونستركسيون كاينه في اكتيف ايموبيليزي الكلاس 2. في لو فيلون الى طلبوا منكم لي غيفريك يعني ضروري ديروا لي غيفريك، مثلا كونستركسيون ماتيريال ترونسبور موبيلي بيرو كيدخلوا في ايموبيليزاسيون كوربوريل. لا كونستركسيون الثمن ديالها هي 500,000. عندنا ماتيريال دو ترونسبور حتى هي في اكتيف ايموبيليزي. ماتيريال دو ترونسبور 80,000. عندنا موبيليو دو بيرو 120,000. هذا هو لاكتيف ايموبيليزي اللي عندنا في ليكزيرسيس. كيجي موراه اكتيف سيركولون او تريزوري اللي عندنا غير كونط واحد ديال لا مارشانديز 600,000. موراها كيكون عندنا تريزوري اكتيف اللي في هاد لابليكاسيون. هذا عندنا لا بنك لا بنك 100,000. يعني باش يكون هكا يكون عندنا التوتال اكتيف. الاكتيف هو 1,400,000. عندنا في لو باسيف عندنا لو فينانسمون بيرمانون. الفينانسمون بيرمانون شنو عندنا كابيتال عندنا لو بران. الى طلبوا منا دي غيفريك غادي نديرو دي كابيتو بروبر وغنديرو كابيتال وغنديرو لي ديت دو فينانسمون وغنديرو امبران. ولكن ما طلبوش منا لي غيفريك، غادي نديرو غير لي كونط عادي. عندنا لو كابيتال عندنا لومبران.
كابيتال 800,000. لونتران 420. قلنا كونت واحد اللي هو في لو باسيف سيركيلون اور تريزوري et هو le fournisseur. Le fournisseur 180. اوكي كون هنا لو توتال باسيف. لو توتال باسيف اللي هو 1,400,000. هكا الى لاحظتوا ان عندنا ليكيليبر، هنا 1,400,000 و 1,400,000. الى بغيتو تزيدوا باش تسهلوا عليكم الحساب انكم كتجمعوا كل كلاس كتجمعوا بوحدو. هنا 100,000 ناري واحد، هنا 600,000، 120، 200، 700,000، كان 1,220,000، كان 180. كان هذا هو لو بيلون انيسيال في لا كونطابيلتي جينيرال. من بعد شويه غادي نديرو لو بيلون دو فان ديكزيرسيس اولا لو بيلون فينال. اذا كما كتلاحظوا هو هذا الابليكاسيون الثاني، ولكن دابا بيلون فينال. يعني لا ديفيرونس اونتر لو بيلون انيسيال و لو فينال هو لو ريزولتا. يعني غادي نحسبوا واحد الريزولتا سوا bénéficiaire ou la déficitaire. Le 31/12/2012, les éléments du bilan de l'entreprise AMP sont les suivants: construction إلى آخره. établir le bilan au 31/12/2012. يعني غادي نبداو هاد لا سوليسيون هذا ديال لابليكاسيون الثاني كما العاده ديما كنبداو من لاكتيف، يعني اكتيف اي موبيليزي، وكنشوفوا لي زيليمون لا لي كونط اللي فيه وبالتتبع اللي عندنا في لو بلان كونطابل. عندنا لا كونستركسيون، كونستركسيون 600,000. عندنا ماتيريال اي اوتياج 50,000. و عندنا ماتيريال دو ترانسبور 100,000. عندنا ماتيريال انفورماتيك 100,000. و توتال ديالهم 940,000. و عندنا لا كلاس 3 اكتيف سيركيلون اور تريزوري. عندنا كونت واحد اللي هو لا مارشانديز، لا مارشانديز 500,000. عندك اكتيف تريزوري، اكتيف تريزوري اكتيف. عندنا دو كونت، عندنا لا بنك 100,000. عندنا لا كيس 50,000. 150. لو توتال اكتيف، لو توتال اكتيف هو 940,000 زائد
500,000 زائد 150,000 اللي هي 1,590,000. 1,590,000. غادي ندوزو دابا الباسيف. الباسيف مع لا كلاس واحد اللي هي فينونسمون بيرمانون. فينونسمون بيرمانون عندنا دو كونت. عندنا لو كابيتال، عندنا لومبران. لو كابيتال 800,000، عندنا لومبران 300,000. ولكن كما كتشوفوا عندنا لو بيلون فينال، يعني غادي يكون عندنا واحد لو ريزولتا، و لو ريزولتا كيكون في لا كلاس واحد، يعني غادي يكون هنا ريزولتا. لو ريزولتا غادي نحسبوه ملي كنجمعوا لي زيليمون كاملين. دابا غندوزو الباسيف سيركيلون اور تريزوري. عندنا واحد لو كونت اللي هو فورنيسور. فورنيسور عنده 150,000. او كما كنعرفوا عندنا لو توتال اكتيف كيساوي لنا لو توتال باسيف في لا كونطابيليتي جينيرال، يعني هنا غادي تكون 1,590,000. ولكن الا جمعنا هادشي ما غنلقاوش 1,590,000، يعني ضروري خصنا نحسبو لو ريزولتا. لو ريزولتا كيساوي لنا لو توتال اكتيف موان لو توتال باسيف. لو توتال اكتيف اللي حسبناه هو 1,590,000 ناقص لو توتال باسيف. هما لي زيليمون اللي في الباسيف هي 800,000 زائد 300,000 زائد 150,000 اللي او غادي نزيدو عليه لو ريزولتا، يعني 1,250. 1,250 اللي غادي تعطينا واحد الريزولتا ديال 340,000 بوزيتيف. نجي نكتبو هنا زائد 340,000. هكا غادي يولي عندنا ليكيليبر. كان هذا هو لابليكاسيون ديال لو بيلون. كنتمنى انكم تستافدوا منه. بارطاجيو مع اصحابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.